السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا. معكم المهندس أحمد. نحن Professional Engineers Group، متخصصين بالتدريس لطلاب الجامعات، خصوصا قسم الهندسة المدنية والمعمارية والميكانيكية. مقدم دروس live face to face أو أونلاين من 2014، وعنا هي ال account تبعنا على الانستغرام PEG under dash TS، ممكن تعملوا لفة عليه تشوفوا. بالفترة القادمة راح يتم طرح محاضرات، وراح نعمل على تطوير الصفحة ويصير أكثر تفاعلية مع الطلاب. وحاليا هلا نحن مقررين نبدأ بال free online lectures لمجموعة من المواضيع. حنبتدي بال fluid mechanics، وبعدها بنشوف إذا كان في تفاعل ممكن يصير في محاضرات تفاعلية أكتر، live lectures لل questions. المحاضرات هاي حتكون موجهة للطلاب الناطقين باللغة العربية بالوطن العربي. وإن شاء الله بالتوفيق للجميع، وأي استفسار ممكن تتواصلوا معنا على الانستغرام أو على ال comment في اليوتيوب، قناتنا على اليوتيوب، أو على الواتساب. يعطيكم العافية.